السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ اخباركم؟ كي راكم مع الصحه؟ راكم غاية لاباس؟ مرحبا بكم عندي يوميات ومطبخ زاهيه. اليوم زاهيه خرجت توريكم وين راحت. يا اختي يا اختي، ضربي لي هنا غير على les parures والخواتم والسوايع. يا الله الله الله، اختي الذهب راه غالي. كاين بديل، بصح ما نكذبش عليكم، انا ما نقدرش نديره. كي نديره نبدا نخبش، عندي الحساسيه. يقلي ذهب pur ولا الفضه، هذا الزوج نديرهم، بصح هذا l'acier ما نقدر لهش كامل. بصح شوفوا، اللي تقدر له غير تروح تشري، راه كيفه كذهب، كي ديريه ما تميزيهش الا اللي يعرف، يعرف اللي يميز، اللي ما يعرفش والله ما يميز لا ذهب ولا acier. ما شاء الله راهم يديروا نفس الموديلات، شغل يستنسخوا من الذهب ينسخوا هذا l'acier. ما شاء الله راه داير حاله، راها كما قالت لك، والاسعار تاعها حتى هو راه زعما راه غالي، زعما مش رخيص رخيص رخيص. كاين اللي يقدر يشري وكاين ما يقدرش يشري، بصح شوية كيما العرايس اللي ما يقدروش، كيما بزاف عندكم هادو تاع سميهم لي تاع les motifs هذاك ولا و les parures. المهم كاين خير الله، غير اللي يتكل على دراهمه ويتكل. ومن بعد اختي ندورو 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 ونرجعو للفايدة والمعدة، نرجعو للكرش. اليوم الزوج تاعي بغالي لوبيا ماشطو، بغالي لوبيا ماشطو، درت له لوبيا مرقه، سلاطه، ووقت البطيخ راكم عارفين. وهنا راكم عارفين ال jus اغلبية كي تكون هذا الخضر كاينه نخدمه وحدي في الدار. ذاك نوريكم الطريقة تاعه، يجي شباب ويجي هايل. هنايا فطور شيات خواتي، غير الخبز شريته راني وريته لكم، ودرت اللوبيا والسلاطه وهذاك العصير صنعته. اللهم ادمها نعمه وامنحها من الزوال. وبتيتيخا، وربي كبير وربي الرزاق والحمد لله. فأما بنعمة ربك فحدث. الحمد لله يا ربي. ثاني ذاك القلي رهجنا رهجنا، درنا السلايط، درنا القلي، درنا شتو الصيف طويل ما شاء الله، وما من واحد ما يوليش ياكل فيه، يولي يحوس يشرب غير الماء. وهنا هذا الروتين درته النهار اللي درت الكحك، راني وريت لكم شي خواتي، والوصفه تاع الكحك اللي دايرتها وحدها وناجحة 100% وتجي شابه. بصح الله غالب ما عندناش المشاهدات، ما نعرفش علاه. كان يدخل غير يشوف الفيديو ويروح، même pas j'aime ما يديرهاش ولا تعليق، ما عرفتش علاه. محبة هذه محبة الله، ما نجمش ندخل فيها. اللي عجبه يتفرج واللي ما عجبهش راه يدخل يطل ويروح، معليش، بارك الله فيكم. وانا راني نوريكم في العصير شا درت فيه. درت حبه ليم راهي من تحت شريت خواتي، وزدت تشينه، غير انا درت جوج حبات ثلاثه، وزدت المشماش ونزيد كمية تاع ما الى وذوقي. كي تطحنيه وتكملي ذوقي، الى جاك صامط زيدي السكر، واذا جاك ذاك هو ما تزيديش السكر. كيما لي مرضى كلشي عندهم السكر، ما تزيدوش السكر، غير الحلاوة تاع الفاكهة تكفيكم. شي يديروا في تمام باه يجيكم، راكم عارفين ماشي يجي ناشف، يجي مياه شويه، يجي كي شغل مطلوق طالق راسه. رانا نعرفوا ال jus، ما جايش تشربي حاجة خاثره بزاف، شوية مطلوقه، ما خاثر خاطر ما فانيمه في الوسط. كيما انا هنايا درت جوج كيسان تاع ما كبار، وما نكذبش عليكم، وزدت جوج معالق تاع سكر، جوج معالق كبار تاع سكر. الا عندك شونتي زيدي مغرف صغيره، ما عندكش c'est pas la peine، لاخاطش هذه الفاكهة déjà روحها راهي. شوفوا ديك الحبة تخباي عشريات قصتها. ايوا راني نقول لكم ديروا لي j'aime. وهنا درتها هي نطحن قدامكم. راني قلت لكم زدت جوج كيسان كبار تاع ما، وزدت زوج معالق تاع سكر، راني وجدتها. وهنايا هذا في الحشا هذاك اللي وريته لكم الفطور. وهنا الحشا شوفوا، زدت قليت شوية فريت مع اللوبيا ودرت المطلوع شيات خواتي. شوفوا خرج لي شباب، وها هو jus، شوفوا يخرج روعه كما راكم تشوفوا شي خواتي، وبنين بنين بنين. والبطاطا قلت لكم بقات لي لوبيا ماشطو، زدت قليت معاها البطاطا وزدت درت المطلوع والسلطة. هذا هو حشاتنا. والواحد بالقليل ويدير. ونقول لكم شي تبقاو على خير، ما تنساونيش بال j'aime وتعليق شباب، والله يوفق وليداتنا ان شاء الله في الباك. سلام.